السلام عليكم. تنحضروا اليوم عملية ديال الاعذار اللي تتقدمها مقاطعه الحي المحمدي بمناسبة عيد الشباب المجيد، وهذه المبادرة تتقام كل عام اللي تستفيد منها اطفال ساكنة الحي المحمدي. هذه العملية بطبيعة الحال هي عملية اجتماعية، وتنبغي نشكروا من هذا المنبر الطاقم اللي اشرف عليها، اولا رئيسا ومكتبا ومجلسا لمقاطعه الحي المحمدي، الموظفين الساهرين على هذا القسم وعلى هذه العملية، وثم الدكاترة والعياده اللي تكلفوا بهذه المبادرة. تنشكر كذلك جميع الحضور وجميع الساكنة اللي اليوم تتساند وليداتها وتجمع وليداتها. تنشوفوا الحمد لله الاجواء عائلية، اجواء اللي ان شاء الله المبادرات غادي نزيدوا في كل عام، تنحاولوا نزيدوا في العدد. هذا العام ان شاء الله كان عدد زايد على الاعوام اللي فاتت، ونتمنى ان شاء الله المبادرة كل سنة نكبروها ان شاء الله، وتكون مبادرة اجتماعية ان شاء الله دائمة لساكنه الحي المحمدي وخاصة الاسر المعوزه ان شاء الله. الحي المحمدي، مقاطعه الحي المحمدي كتنظم عملية الاعذار ختانه لفائدة 70 طفل ديال المنطقة ديال الحي المحمدي. هذا العمل الخيري كيدخل في اطار الاحتفال بعيد شباب المجيد وعيد ثورة الملك والشعب. اكيد هذا كل سنة والا كنقوموا بهذا الواجب لفائدة هاد العائلات اللي عندهم الاطفال ديالهم وفئه معوزه. كما كتشوفوا كيشرفوا على العملية اطباء مختصين، وكذلك ملي كيتختن هذاك الوليد والا كنقدموا ليه ادوية باش يواكب شوية عملية الختانه، وكذلك مواد غذائية. كما كتحضروا معنا كاين تنشيط، حفل التنشيط، وكذلك حضور مجموعة ديال الاعضاء المجلس للمواكبه ديال هذا الحدث. ما ننساوش بان هذه عملية الاعذار كتصادف برنامج ديال المهرجان ديال الظاهرة الغيوانيه اللي احنا منظمينه واللي غينتهي ان شاء الله اليوم، يكون الاختتام ديالو.